تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. هل تعلم أن معمم الشيعة يلعنون وجوه بعضهم لبعض، ويلعنون لحى بعضهم لبعض، ويلعنون عمامة بعضهم لبعض، وبعد ذلك ينادون بين السنة والشيعة وأن السنة هم أنفسهم كما يزعمون ذلك، وهم يلعنون لحى بعض وعمامة بعض ووجوه بعض، كما سنرى الآن حسن لياري يلعن كمال الحيدري. فافهم جيدا ان كمال الحيدري كان منحرف عقيدة الملعون، رجل ملعون، رجل فاسد، والدفاع عن الفاسدين فسق في الدين. من يدافع عن كمال الحيدري هو يخون بأمير المؤمنين عليه السلام، هو يعادي الإمام الصادق عليه الصلاة والسلام. اعلموا جيدا هذا رجل فاسد وفاسق، هذا رجل منحرف، هذا رجل ملعون، هو كلب من كلاب أهل النار، لعنة الله عليه، لعنة الله على لحيته، لعنة الله على وجهه، لعنة الله على عمامته، هذا الملعون الخبيث. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الديانة الشيعية الاثني عشرية هذه تنقسم إلى إخبارية، والإخبارية تنقسم من الداخل لمدارس، وأصولية وهي المسيطرة الآن، والأصولية منها مدرسة ولاية الفقيه في إيران، ومنها المدرسة الشيرازية والاثنين يكفرون بعض، ومنها المدرسة التفكيكية التي منها السيستاني، ومنها مدرسة الصرخي، ومنها المدرسة الصدرية، وبعد ذلك خرج الدجال أحمد بن حسن اليماني الذي يسمونه بابن قاط، ويكفرون بعض ويلعنون بعض. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.